يا جماعة الخير، هاي قصة واقعية ومحلفيننا عليها، لازم احكيها، بس السكوت رجاء. يا جماعة الخير، قصة اثنين ربع، واحد متزوج وواحد ما هو متزوج. أخينا المتزوج لما يسألون على صاحبه يقول لهم هذا أخوي، ما يقول لهم صاحبي، يعني هالقد علاقتهم حلوة. أخينا المتزوج تجي أمه تقول له يما صاحبك أحس بيه عوينته ما هي نظيفة، دير بالك منه. يقول لما افتهم حكيك هذا صاحبي وهذا أحسن من أخوي، وأشك بيك وما أشك بصاحبي، وذا الحكي ما يلوق لك طلع برا. أمه تقول له يا ريت كان ما أرضى، هذا صاحبك زين، الله يدوم خوتكم إن شاء الله. ليلة من الليال قاعدين يتعشون ببيت المتزوج، وصاحبه يقول له شوف لي المجال اريد اغسل يدي قبل عشاء. فاخينا يقول له لا المجال لك تفضل. لما يطلع يغسل يديه اخينا المتزوج يقوم مرة هم يريد يغسل يديه، ويشوف مرته قاعدة تغسل الماعين بالبيت وصاحبه واقف فوق راسها ويغازلها. شاف صاحبه شلون يخون بيه، قال له صاحبي ما دام تعشيت والملح ما وقف بعينك اطلع، وبعد لا اعرفك ولا تعرفني. صاحبه مشى، الولد رد قعد بالمضيف وحالته كلش تعبانه. اجت امه قالت له هاي امه هو صاحبك تقول اشك بيك وما اشك بيه، هو صاحبك تقول له شحتك على موده، هو تقول اخوي واخوي واخوي. يقولها والله فاستعجلت سميت اخوي، اي والله وسفه استعجلت سميت اخوي، وهاي سالفته فشل منها العدو وكلها تغلط، لكن شو نحط لها هاي اشمرد عاين بيها مو مالت عفو، وصخنت وحرور تست والرغيف، وبرد يم ثار اعتقد ثار البدو، وعاف بيبان السلف دق بابي ليش اظن مستسهلني شي سميت اخوي، من يحط عينه من يحط عينه على جاراتي اموت، والله مو شبيته ويدور دفو. يعاف بيبان السلف دق بابي ليش اظن مستسهلني شي سميت اخو، من يحط عينه على جاراتي يموت، والله مو شبيته ويدور دفو. الله يشهد الله يشهد الله يشهد كل من يخون الصديق زحمه اقول الجاي من 70 ابو. الله يشهد كل من يخون الصديق زحمه اقول الجاي من 70 ابو. بدال هالطرقاعه لو كاتن نكون، بدال هالطرقاعه لو كاتن نكون، وتالي يتزوجها شرعا مرت اخو، العين نفسه يتلف الطيف اللي يجي، النفس تدنى على العرف خلفة لفو، وين ما عند الله شيله، وين ما عند الله شيله، وين ما عند الله شيله. احسب خوات انا عرب الماسكر وقت الصحو، وين ما عند الله شيله احسب خوات انا عربي الماسكر وقت الصحو. ابن ادم اللي يحترم نفسه يصير امام، اللي يدق باب الناس هم باب طرغوا. عندنا وادم احمد، عندنا وادم بالحرب عندها احترام ونفسه ما تدنى على عيال العدو، وعندنا وادم زحمه لو سميها ناس مصخمه ببيت العرف تصبح كفو. هنا يا العينك ببيتي تزرها خنت وفتوقك بجرحي، تزرها بحجتي ولك بحجتي بحجتي وتطرش المرت تزرها ولك لو ذيب ما سواها بيه.